السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي أهلا وسهلا بكم. أمل أحمد معاكم في فيديو جديد ويوم جديد. أتمنى أنكم تستفيدوا بيه. كلنا طبعا عندنا شوية برطمانات إزاز. كل شهر طبعا بنستهلك كميات رهيبة من البرطمانات الزجاجية. فأنا بقول لكم على نصيحة. نصيحة كنت بقول لكم دايما احتفظوا بالحاجات وكده، ما ترموهاش. بس للأسف أنا اتخلصت من كميات كبيرة من الحاجات اللي عندي علشان أعرف أعيش زي ما بيقولوا. فأتمنى أنكم انتوا كمان تحاولوا تتخلصوا من الحاجات الزيادة اللي عندكم علشان تقدروا تستفيدوا بالمساحات الفارغة عندكم في حاجات تانية مفيدة. بس طبعا كل شهر بتستهلكوا برطمانات، فحاولوا تجمعوا مثلا برطمانات مشابهة لبعضيها، بحيث انك انت كل شهر تخلصوا من البرطمانات بتاعة التوابل مثلا او بتاعة الحاجات اللي استعملتيها الشهر اللي فات، واستخدمي برطمانات جديدة نظيفة، وبحيث انك انت تبقي جددتي وعملت حاجات جديدة وتسعدي نفسك بالتجديد بيها. فما ترميش الجديد، ارمي القديم. هي دي الخلاصة يعني. طبعا البرطمانات بتبقى ليها اشكال كتير، وفي حاجات منها شيك وفيها ورود وفيها رسومات حلوة. حاولي تحتفظي بالحاجات اللي هي النادرة او الشيك منها. والبرطمانات اللي تعد غطيانها ممكن تحط مثلا عليها اي حاجة زي القوالب دي مثلا، او اطباق صغيرة لو كانت عزيزة عليك مثلا برطمان او حلو. عموما الزجاج مادة حلوة ونظيفة. ممكن تحتفظي بيها بكل حاجة من غير ما تفسد أو تغير طعمها، لأن البرطمانات البلاستيك بيقال إنها بتتفاعل مع الحاجة. النهاردة الفيديو هنعيد تدوير البرطمانات الزجاجية بأفكار كتير تنفع للمناسبات السعيدة والتجهيزات للأعياد وشهر رمضان والاحتفالات وأعياد الميلاد والحاجات كلها اللي تحبوا انكم تغيروا فيها وتجددوا وتعملوا حاجات حلوة وتحسوا بالتجديد بأقل التكاليف. طبعا ممكن تعملي بأشكال كتير كل حاجة، مش لازم ترتبط بالاشكال اللي في الفيديو. وممكن تحطي مثلا جوبير، تحطي دانتيل، تحطي حاجات. واحنا عملنا الاف الافكار يمكن من ساعة ما ابتدت القناة، سواء بالرش او بالدهانات او بالجوبير او بالدانتيل. لو رجعتوا للفيديوهات القديمة هتلاقوا الاف الافكار قدمناها على مدى سنة ونص هي عمر القناة بتاعتي. طبعا هنحاول في الفيديو ده نعمل تجهيزات لأعياد الميلاد ورمضان والأعياد. أتمنى أنكم تستفيدوا بيها إن شاء الله. تابعوا الفيديو هتستفيدوا إن شاء الله. وأي إكسسوارات موجودة عندك زيادة ممكن تعملي بيها الحاجات اللي نفسك فيها. طبعا ممكن تعملي مباخر، مبخرة، تعملي مثلا زي فانوس كده مضيء، او زي حاجات مضيئة كده، وحاجات حلوة للاحتفالات والاعياد هتشوفوها في الفيديو. وطبعا مش هننسى اطقم التوابل، طبعا دي الحاجة الاساسية اللي معروف ان احنا نعمل بيها البرطمانات. والاكسسوارات وللحمام ممكن تعملي اطقم للحمام والحاجات دي كلها. وطبعا الفيديو اللي احنا عملناه بعجينة القماش عملنا بيه برطمانات. اتمنى انكم تشوفوه لانه فيديو مفيد جدا. بيغير الافكار كلها في عالم اعادة التدوير. طبعا بنقص الزيادات في اي حاجة ونحاول نشطب الشغل كويس. انتي حاولي بهدوء كده تشتغلي كل حاجة. حتى لو نفسك مثلا تعملي طقم توابل ممكن تعملي كل يوم برطمان، مش لازم كله في يوم واحد. اقعدي مع نفسك كده اخر اليوم وابتدي اعملي الحاجات وفنني من دماغك اللي انت عايزاه.
بصوا لما حطينا الاكسسوارات اتغير شكل البرطمان تماما مع الجوبير، ادى منظر رهيب. وهو في الحقيقة احلى بكتير جدا. طبعا دي تنفع مبخرة، او تحط فيها شمعة معطرة كده تدي ريحة حلوة، سواء في الحمام، في المطبخ، في الريسبشن. ممكن كمان هتشوفوا هنحط لها فيونكة بقماش الأورجانزا، هيبقى شكلها حلو قوي. ممكن تحطي على الحافة بتاعت البرطمان مادام مش هتغطيه، تحطي طبعا قماش الأورجانزا، هيدي منظر. شايفين هيبقى شكله حلو قوي. ممكن تعملي على شكل فيونكة، على شكل وردة، حسب ما يطرقالك. طبعا كل واحد وذوقه وتفكيره ويطلع الحاجة اللي تروق ليه. طبعا احنا عملنا الفيونكات في فيديوهات كتير جدا، فاللي مش فاكرها، هي مجرد انك انت بتلزقي طرف الشريط على التاني وتطبقيهم كده. ويا ريت يعني ما تطبقهمش التطبيقة الأخيرة اللي أنا هطبقها أو كده. هي المفروض تتحط بالطريقة دي، ما تحطهاش التطبيقة اللي أنا بطبقها دي، لأن دي تنفع للتوك أو للحاجات، لكن ما تنفعش للبرطمانات. يعني شكلها مش حلو كده لما بتطبق بالطريقة دي في برطمان. ممكن تلف عليها شريطة أو جالون تاني بحيث تدي منظر في الآخر، وممكن تسيبيها كده. طبعا كل الخامات اللي انا بستعملها خامات ينفع تتغسل وتتغير بشوية اريال كده تبقى زي الفل. وممكن تخلعيها كمان لما تزهقي من شكل البرطمان كده، وترجعي تستفيدي بيها وتستخدميها مرة تانية. فما تخافوش، الخامات دي تعتبر خامات قوية، ما فيهاش اي حاجة هتبوظ من المية او من المساحيق. انا خلاص يعني تقريبا انا ما برضاش استخدم حاجات غير حاجات تصلح انك تغسليها وتعيدي استخدامها. يعني مش هنستخسر ان احنا نحط خامات بعد كده وبعد كده نرميها زي ما بيقولوا. انا ما بحطش كرتون ولا بحط خامات يعني تبوظ يعني. معلش انا ابتديت احط اسمي على القناة عشان يعني في ناس بياخدوا الفيديوهات ويسيبوها لنفسيهم، فهنبتدي يعني كل ما بفتكر بحط اسمي يعني. البرطمان ده يعتبر ينفع فيه شوية ورود كده في النص وشكلها حلو. ممكن كان يتحط لها شوية اكسسوارات تبقى شكلها حلو، بس هوريكم ازاي هنستفيد بيه. شايفين الشعر ده اسمه شعر او نجيلة، ده بيتباع عند بتوع الديكورات ب4 جنيه الكيس. الكيس بيبقى مليان كده شوية كتار، بتفرديه وممكن تحطيه. شايفين شكله جميل جدا، ولا دهان ولا اي حاجة. شايفين هو مجرد ان هو يتحط كده من غير حتى زرع ومن غير اي حاجة، يبقى ديكور لوحديه. ممكن تحطي كذا واحد جنب بعضيهم وبأطوال مختلفة، وبعد ما تزهقي منه تروحي تشيليه في كيسه تاني وتحتفظي بيه بعد فترة تبتدي تحطيه تاني كنوع من التغيير والاحتفالات تضفي بهجة على المكان وسعادة كده، سواء في أعياد الميلاد، في رمضان، في الاحتفالات كلها والمناسبات السعيدة، الخطوبة والأفراح والحاجات دي كلها. فانت الحاجات غالية، حاولي تحافظي عليها. بعد ما يخلص الاحتفال او المناسبة السعيدة او استقبال شهر رمضان او استقبال الاعياد، تشيليها وتشيليها لفترة تانية وتكتبي عليها الاسم وفي منظمات وتشيليها في دراج معينة، بحيث ان الحاجة تظل معاكي فترة طويلة من غير ما تحتاجي تشتري غيرها. برضو دي ب6 جنيه المتر منها. كل الالوان موجودة، والشعر برضو اللي شفتوه قبل كده كل الالوان فضي وذهبي واحمر واخضر، وده زيه. بيعمل حاجات حلوة وشيك كده وبهجة. طبعا ممكن تحطي على كل برطمان حاجات، ويا ريت يبقى عندك اطوال مختلفة من البرطمانات وتحطيهم جنب بعض،
سواء في الريسبشن، في مطبخ، في حمام، في بتاع، هيدي منظر وشياكة للمكان. ده الذهبي منه. ما يتفرد يبقى كتير. وممكن تعملي مثلا شجرة وتحطي ده كأرضية للشجرة، او في اعياد الميلاد بيعلقوه كده، بيقع على يعني على الاطفال بيحبوا الحاجات دي، او في الخطوبة والافراح وكده. بصراحة محلات الديكورات مليانة حاجات جميلة خالص كده، ويعني بس اللي معاه شوية فلوس كده يروح يضيعهم ويجي يعني. شايفين مجرد انك تطلعي الحاجات كده من شكلها وتحطيها في البرطمان الزجاجي، او حتى في الازايز نفسها، يعني ممكن تحطيها في الازايز الكبيرة نفسها، بيدي منظر جميل. ولو عندك اي شمعة مضيئة بالحجارة، تحطي كده وسط البرطمانات، هتدي منظر حلو وشياكة. وادي السلة اللي احنا عملناها من الخيوط، شكلها جميل، وحاطة فيها الحاجات وما بتلمع كده، شكلها شيك وحلو، وتصلح للاحتفالات والمناسبات السعيدة. ودي اللي عملناها من الجيركن، اليد بتاعة الجيرك بتاع المنظف، حطيتها برضو مدية منظر في البرطمان وشكلها حلو جدا. ممكن طبعا تضيفي ورود، تحطي حاجات. وكل سنة وانتم طيبين، لكل المناسبات السعيدة اللي هتهل علينا، وربنا يعيد علينا الأيام كلها بالخير والسعادة والهناء. لسه هتشوفوا في الفيديو المنظر بتاع ده الورد لما بنحطه. وهتشوفوا البرطمان اللي عملناه من المعصم اهو، ده اللي شايفينه، وحاطين فيه شمعة. وشوفوا الفيديو بتاع المعصم، لان هو اتظلم من ضمن الفيديوهات اللي ما اتشافتش كويس. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا بيه، ولايك وشير وسبسكرايب للقناة، وفعلوا زر الجرس عشان توصلكم